السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سنة سعيدة للجميع. اليوم ان شاء الله عندنا جديد 2024، شي حاجة سخونه، يعني اخر ما كاين، اخر ما غنات ام كلثوم، يعني الجديد اخر ما كاين. بقاو معنا ان شاء الله تشوفوا هذا الخير. يعني انتم كاينه الزواقه الاولى، يعني blanc cassé، شي حاجة طايحه، التوب ديالها كيجي يعني طايح فخاجي وما كيتكمش، يعني كيجي يعني مطلوق، يعني شي حاجة طايحة بزاف وزوين، والتنبات ديالها يعني fini. كاين هذا ال blanc cassé هذا، وكاين هذا اللون هذا، هذا ال vieux rose هذا، يعني حتى الزواقه تبارك الله. شوفوا كتشوفوا يعني مفينيه ناضيه، يعني شي حاجة مزيانه بزاف تبارك الله، شي حاجة اخر ما كاين. كما كتعرفوا علينا، يعني حنا سباقين الجديد، يعني اخر ما كاين، باقي سخون هذا الخير، يعني من السلوفه لل client ديالنا. يعني شوفوا هذا الخير، يعني اخر ما كاين. كاين هاد الزواقه هادي، يعني الزواقات مختلفين. اسمحوا لي واخا بان لي واقيلا زربت يعني دغيا، ولكن بقاو معنا راه الفيديو طويل. يعني اللي جا الفيديو هادشي يعني زربت شويه، يعني بقى حتى الاخر واقيلا، حيت كنا كنصوروا ودخلوا ال client، عاود حبسنا التصاور وعاود عودنا، يعني غير يبقى حتى الاخر شورت فيه، يعني ما كنصورش بالزربه. اللي كاين هذا ال bleu roi هذا تبارك الله. وبالنسبة هذا يعني la soie منبته، شي حاجة تنبات زوين، شي حاجة spéciale spéciale ما مطلياش في السوق بزاف. يعني كيتخدم pièce وحده قفطان، يعني كيتخدم تكشيده deux pièces. دير لي مثلا بحال هذا، دير لي هذا الفيغ هذا، ولا دير لي هذاك البوردو. المهم كل واحد يعني الاختيار كيبقى لل client. بحال هذا تخدم مع الموف، تخدم مع بحال هذا ال blanc cassé شي عروسه ولا شي حاجه، يعني هذا مثلا تخدم مع الموف ولا داك الفيغ تبارك الله. يعني الفيديو راه هادي في المانكا، علقنا في المانكا. يعني هذا الخير تبارك الله كيجي زوين صراحه. كما قلت لكم كنا كنصورو، كيدخلوا ال client، كنقطعو، كنعاودو كنصورو وزينا هاد الفيديوهات. هادشي اللي كاين الصراحه، راح كما كيقولوا يعني هادشي قبلوا علينا. وكاين هنا هذا الفيديو يعني الثاني، واخا هاد الصراحة ما باينش مزيان. المهم انا اللي بغى يشوف دابا مزيان بقى في هاد اللقطه، يعني انا صورت فيه يعني حتى العشية فاش صورنا هذا حتى سالينا كاع. هانتوما تبارك الله، يعني كلشي هنا باين. هانتوما تبارك الله، شو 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 المليح، شو ال finition، شو شي حاجة داك الحجر ديالي، يعني شي حجر مزيان ماشي داك العادي، شي حاجة qualité صراحه. كنا كنصورو التليفون دابا بان ليا تقلب، يعني ما بانش ليا هذا حتى وليت كنهضر كنعلق عليه عاد بان ليا، ولكن ماشي مشكل. كما قلت لكم قبلوا علينا. مرحبا بالجميع. هنا حنا كاينين في مدينة انزكان والتوصيل لجميع المناطق ديال المغرب. وهذا الشيء اخر ما كاين، اخر ما غنيتهم كلثوم، الجديد 2024. الله يدخل علينا بالصحة والهنا وشي شتيوه، الله يرحمنا بشي شتيوه، والله ينصر اخواننا الفلسطينيين في غزه، الله ينصرهم. شو تبارك الله، شو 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 ال finition. ها كما قلت لكم هذا يتخدم pièce وحده، deux pièces اللي بغيتو. مرحبا بالجميع. وصراحة اللي ما بانش ليه شي حاجة ما بانش مزيان ولا شي حاجه، يتواصل معنا في الواتساب، راه نعاودو نصورو اللي ما كاين حتى مشكل. مرحبا بالجميع. كاين هذا الفيغ هذا تبارك الله حتى هو شي حاجة راس السوق. شو تقربوا، شو مثلا بحال هذا تخدم مع الاحمر من التحت. شو تبارك الله. وكاين موديلات اخرين، يعني من هذا الشهر واحد ان شاء الله الفوق راه ديما الجديد، ديما الجديد. وشي حاجة راه كما كتعرفوا علينا spécial، شي حاجة اللي ما مطلياش بزاف، اخر ما كاين. كاين هذا ال bleu roi هذا تبارك الله كي داير، يا سلام، شي حاجة زوينة بزاف. مرحبا. بالنسبة للثمن هذا كيدير 3200 درهم. واللي خصها 3200 كاينه مبرة، يعني اي حاجة كاينه، يعني توب البرد اللي خصها شي حاجة يتواصل معنا في الواتساب، راه جميع الاتواب كنديروهم صراحة. واخا ما كنصروش ما كنلوحوش بزاف في يوتيوب، ولكن راه ديما كاين جديد، شي اخر ما كاين. مرحبا بالجميع. هذا gris يقدر هذا يتخدم بهذا البوردو هذا تبارك الله، يا سلام، شي حاجة. اللوينات حتى اللوينات ديالها يعني spécial، يعني اللون يسيك في اللون، اللوانات يا سلام. كاين هاد ال rose هذا، هاد ال rose بال vert حتى هو تبارك الله صراحة. هاد ماشي بحال الاول الفيديو، يعني كيبان هنا شوية يعني ما بانينش بزاف، ولكن كما قلت لكم اللي مهتم راه يتواصل معنا، راه النمرة كاينه شي 06 67 54 48 25، تواصل معنا في الواتساب. مرحبا بالجميع. كاين هاد السوق هادي حتى هي يا سلام مليحة. المهم اللي داكشي اللي خصني تقال راه قلتو. هذا سميتو la soie، يعني منبت، شي حاجة spéciale، شي حاجة اللي ما مطلياش. اللوينات شفتوهم، يعني بقاو، يعني اللي عجباتو شي حاجة يتواصل معنا، مرحبا بكم. يعني نخليكم باش تشوفوا مع راسكم، يعني بلا ما نكثروا الهضرة، يعني داكشي اللي خصني تقال راه قلناه. رجال البركه، مرحبا. بالنسبة لهذا حتى هو شي حاجة يا سلام. هاد البيج، هذا هاد البيج شي عروسه تبارك الله. شو اللوينات كي دايرين، اللهم بارك. شو تبارك الله. مرحبا بالجميع، الى الفيديو المقبل ان شاء الله.